السلام عليكم حبايب قلبي، وحشتوني قوي قوي. عاوزه اقول لكم اني عملت قناه تانية للقصص الكامله اسمها روح للقصص الكامله، ودي صورتها. نزلت فيها قصص حلوه قوي. فاضل على 1000 مشترك، حاجه بسيطه علشان تتفعل ونبتدي الشغل الجد عليها. مين لسه مش مشترك فيها؟ يلا بسرعه فرحوني وروحوا بسرعه كملوا ال1000 مشترك علشان اكمل تنزيل فيها قصص من اللي بتحبوها. ويلا قبل ما نبدا الحلقه الثامنه من روايه دموع السيف، يلا نقول اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. يلا بينا نبدأ. كانوا قاعدين البنات بيتكلموا وسمعوا باب الشقة اتفتح وحسين داخل بيتنحنح. ندى ودموعها وقفوا وملك قامت منفوضة واتوترت لما سمعت صوته وحست بيه بيقرب. دموع بهدوء: تعالى يا حسين سلم على ملك بنت خالة ندى. حسين رمى المفتاح على جنب. اهلا وسهلا، وبص على ملك بسخرية. سبحان الله، دي بنت خالتك ازاي؟ ندى ببرود: قصدك ايه يا حسين؟ قصدي ايه اللي جاب الهبل لخبز الافاعي؟ ندى حطت ايديها في وسطها والحاجة بترفع. افاعي؟ حسين بسخرية: بالظبط اهو ده، عليك نور. ودخل اوضته. ندى بنرفزة: ماشي ماشي يا حسين، يلا ست الهبلة، خالتك زمانها خلصت المحشي، انا جوعت، يلا بدل ما ارتكب جناية في ابن الافعى اللي دخل ده. ملك ضحكت هي ودموع: تصدقي وانا كمان جعانة قوي. ندى وهي معاها على باب الشقة: ابعتلك محشي؟ ماليش نفسي اكل محشي. نفسي في بيتزا. خشي نامي يا دموع، على اساس ان سحسي باشا هيجيب لك بيتزا. قولي لا، تطلب منه، هو اكيد مش هيتاخر مع دود القمر دي. دموع حضنتها: حبيبتي يا ملوكه، وودعتهم من على الباب. وندى حضنتها ووشوشتها وقالت: انا سبتك تعيشي نفسك الوهم وتضحكي على نفسك بالكلام، وهعمل نفسي مصدقه حواديت الف ليله وليله، بس على الاقل زي ما كنتي بينت لها ان الحياه وردي كان لازم تعرفيها ان كل العلاقات فيها مشاكل وشد وجذب. مش زي حياتها، بس عشان ما نصعبهاش عليها. دموع دخلت وهي بتفكر في كلام ندى ولمت الكوبايات مكان ما كانوا قاعدين بسرحان ونظفت وراهم. حسين دخل عندها المطبخ: اعملي لي لقمه كلها. دموع هزت راسها بسرحان ووقفت تحضر عشا خفيف، وهي مش عايزة تبين لحسين انها مرضية وان رضاها المرة دي مش بسهولة زي ما هو متوقع. حطت لحسين العشاء وسابته ودخلت تاخد شاور دافي علشان تخفف وجع جسمها بسبب الضرب. سيف سمع دموع وهي على الباب وبتقول انها نفسها في بيتزا، وكان لسه راجع من عند يوسف وبيخلع الشوز بتاعه ورا الباب. دخل على النت وجاب رقم اقرب مطعم بيتزا وعمل اوردر طلب ليها وليه. الطلب وصل بعد نص ساعة. كانت دموع خلصت العشاء ودخلت تاخد شاور. سيف خد طلبه وحاسب الدليفري وده بقشيش زيادة. بص يا برنس، الشقة اللي في وشي دي هتاخد العلبة دي وتقول لهم ده اوردر لمدام دموع، مين بعته انت ما تعرفش، تمام؟ الدليفري وافق بفرحة من البقشيش. تمام يا فندم تمام. وخبط على باب شقة دموع. فتح حسين وخد الاوردر وما سألش من مين، وفكر ندى اللي بعتته علشان كان سمعهم وكان هيتعشى وينزل يجيب لها ويصالحها بيها. حسين بسخرية: يلا اللي يجي منك احسن منك يا بومة. ودخل لدموع اوضة النوم وهو ماسك العلبة. خدي يا دموع. دموع قربت بتسأل وابتسمت بفرحة: انا كنت متأكدة اني مش ههون عليك، انت سمعتني صح؟ البت مالك كان عندها حق لما قالت انك مش هتتأخر عليا في حاجة. حسين في باله: اول مرة استفاد من وراك يا بنت الافاعي. وابتسم بهدوء: بالهنا والشفا يا دودو، وانا اقدر برضه اتأخر عليكي؟ مالك دي فيها الخير والله. دموع حضنته وهي فرحانة زي الاطفال: ميرسي ميرسي بجد يا حبيبي. سيف قفل الشباك بنرفزة وعصبية: انتوا بتصالحوا على قفايا يا ولاد المعفنة. ابو امك كرامتك يا دموع، جيتي بعلبة بيتزا، امال لو جابلك حاجة اغلى كنت عملتي له تمثال. حسين مسك وسط دموع: انزل اقفل الشغل اللي في ايدي وجايلك، ما تناميش نصايه بالكتير واكون معاكي. دموع هزت راسها وهي فرحانة قوي: يلا نازل شوية وجاي. ودموع وقفت قدام المراية تجهز نفسها وفردت شعرها ولبست قميص ساتان اورنج طويل، وده بالنسبة لها قمة الإغراء. ورسمت عيونها بالكحل وحديدت شفايفها بروج غامق، رشت برفانها الجريء وقعدت على السرير مستنية حسين. وعدت النص ساعة وعدت ساعة وهي منتظرة، وطلعت الصالة تدور على تليفونها علشان ترن عليه. لقت تليفونه بيرن في الشقة. فضلت رايحة جاية في الشقة بتوتر، مش بتحب الانتظار ومن النوع اللي ما عندوش صبر.
سيف شاف خيال رايح جاي قدامه في الصالة، قرب من الشباك وشافها وشاف تفاصيلها وشعرها وملامحها المثيرة، جسمها في القميص والكدمات والخدوش على ايديها، لوحة فنية اجتمع فيها الرقي مع الظلام. لوحة جننته وشغلت افكاره وطيرت عقله، وفضل متابعها بسرحان وهو بيتأمل كل سنتي فيها بعيون جريئة، وهو مش قادر يبعد نفسه. دموع بزهق. ماشي يا حسين، هي دي نص ساعة وجايلك؟ انا اصلا غلطانة اني اديتك وش. ولمت شعرها ولبست روب وقفلته كويس، وخدت سلة الغسيل وطلعت الهدوم من الغسالة وراحت تنشر بدل ما هي منتظرة في توتر كده. سيف ولع سيجارة ودخل البلكونة ووقف يدخن وهو عارف انها هتطلع دلوقتي، وفعلا ثواني وكانت دموع في البلكونة وما خدتش بالها منه وهي واقفة تنشر غير لما شمت ريحة الدخان. رفعت عيونها وشافت سيف لابس سويت شيرت احمر وشعره مش مظبوط ودقنه الكثيفة على غير العادة وبيدخن بسرحان. دموع ابتسمت. مساء الخير يا استاذ سيف. سيف اتلفت لها على اساس انه ما كانش متابعها من ثواني. مساء النور يا مدام دموع، وبص على الكدمة اللي في وشها. ألف سلامة عليكي، مالك؟ دموع حطت ايديها مكان الجرح بتوتر. الله يسلمك، لا ابدا، ده انا اتخبطت. سيف في باله، والله انت من ناحية اتخبطتي فانت اتدغدغتي خالص، مش اتخبطتي بس، من الحريم السعرانة اللي كانت عندك دي. كل ده وهو سرحان في ملامحها. دموع رجعت شعرها ورا ودانها بتوتر من نظراته الحادة وكملت نشر الهدوم. سيف بهدوء، عملتلك فولو باك على فكرة. دموع ضحكت وهي بتنشر. بجد والله؟ بس تعرف انا اصلا لحد دلوقتي مش مقتنعة ان سيلفر جاري، لا وهو بيكلمني حاسة انكم شخصين مش شخص واحد. سيف هز راسه. في دي عندك حق، احنا فعلا شخصين. دموع بصدمة، بجد؟ ده ازاي؟ سيف ابتسم بهدوء. قصدي يعني سيلفر ده الشاب اللي عاش في فرنسا 20 سنة، غير سيف اللي اتولد هنا وعاش 17 سنة تقريبا في الحارة دي، بس هما الاتنين بيعانوا من نفس الفراق. انك تفقدي حد عزيز عليكي دي صعبة قوي. وبلع خنقته وغمض عينيه بوجع. تصبح على خير. ورمى السيجارة من البلكونة ودخل اوضته حتى ما انتظرش ترد عليه. دموع بصت عليه بحزن، فهي مجربة شعور الفقد واكتر واحدة عانت بعد موت امها وحست بوجعه. خلصت ودخلت شقتها، خلعت الروب وطلعت على السرير وبالها اسلم حل ان انام خلاص. الساعة دخلت على 12 وشوية. سيف نام على السرير بحزن ودموعه نزلت بهدوء وغمض عينيه بيأس وهو عايز يهرب في النوم، ولكن فتح عينيه على صوت حسين الخشن وهو بيغني بعد ما دخل الشقة. حسين بخشونة، كان يوم حبك أجمل صدفة لما قابلتك مرة صدفة يا دودو. سيف هز دماغه بقرف وحط المخدة على وشه وحاول ينام، وفضل يتقلب يمين وشمال لحد ما فتح عينيه بصدمة. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة. حبايب قلبي انتظروني في دموع السيف، واحدة واحدة مع بعضينا هنتكلم عن كل الأبطال بالتفصيل. احنا كده لسه يعتبر مش بدأنا. نفسكم طويل معانا ولا ايه؟ يلا اكتبوا لي بقى توقعاتكم للحلقة الجاية، ولو حلقة النهاردة عجبتكم ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناة ووصلوا الفيديو ده 10,000 لايك، وما تنسوش الشير مع كل اصحابكم، واستنوا الحلقة الجاية قوية جدا جدا جدا. يلا مع السلامة من قناة حكايات ام جنى وزينة. بحبكم قوي، سلام.